ازيكم عاملين ايه؟ welcome to my channel. النهارده هنعمل كات ايز بطريقه سهله. لو حابين تعرفوا تعملوها ازاي تابعوا لغايه اخر الفيديو واعملوا لايك وسبسكرايب علشان تقدروا تشوفوا الفيديوهات اللي جايه. في البدايه هنستخدم لوريال جل لاينر ومعاه فرشه تكون مبططه كده. هنبدا بان احنا نعمل زي وينج كده في الاخر. بعملها زي ستروكس وبعد كده ببتدي ان انا املى ما بين الفراغات دي، ببتدي ان انا الون من جوه الوينج. بعدين هدخل باي شادو اسود ويتنوايلد وفرشة مبططة وهعمل تابنج في الجزء الاخير هنا على اخر الوينج. بعد كده هدخل باللون الافتح، هستخدم ويتنوايلد كاتسوت، اللون بتاعه كاشمير لاف. وبعدين هدخل برضو بنفس الايلاينر، بستخدمه ككحل يعني. وبعد كده هندخل بالماسكارا برضو اماندا 3D lash. كده هخلص بقية الفيس ميك اب اوف كام وارجع اوريكم اللوك على بعضه. ده كده الفاينل لوك. لو عجبكم اعملوا لايك واشوفكم التوتوريالز اللي جايه. باي باي.